شابة عطات القاصح للي كطلب 2 ديال المليون في الصداق. شنو الطموح ديالك في الخدمه؟ شنو اللي بغيتي ديري بالضبط؟ شنو؟ ندير ان شاء الله infirmière. infirmière. آه. كتحبي هذا المهنه؟ اه، ضروري، كيعجبني ال domaine، داكشي علاش انايا كنقرا عليه. صافي، هادشي اللي جديد يبدا. قالت ليها كتعجبني les infirmières، كيعجبها هاد ال domaine، داكشي علاش دارتو. الله يسهل عليها خويا، كتبان ظريفة وبنت الناس. الله يسهل على كل واحد، اي واحد بغى يوصل لشي حاجة الله يسهل عليه. جديده. اه، هي بلادي. ما كاين لا شمال لا جنوب لا والو. بارك علي، بلادي هي اللي مولفاها. واخا نرجعوا للزواج، كاينين شي عائلات اللي كيطلبوا في البنات ديالهم في الصداق 2 ديال المليون، كي كتشوف هذه القضية هذه؟ قالت لهم انا بنت جديدة وكنفتخر ببلادي. الله يسهل عليها، بنت جديده، مزيان، ناس جديده، الله يعمرها دار. وسولها واحد السؤال، قال ليها كاين شي ناس، شي عائلات كيطلبوا 2 ديال المليون في الصداق لبنتهم. نسمعوا شنو غادي تقول ونعلقوا عليها. تهضر. ولات حاجة بقره. ها. ولات بقرة غادي يبيعوها، يطلبوا 2 المليون. لا، خاص يطلبوا لها على الاقل غير لهنا وراحة البال. كل هادشي رمزي. وتكون عادي كما كانوا الناس ديال بكري. كانوا داكشي عادي، يعني غير فاتحه. الله يعطيك الصحة أختي. شفتوا بنات الناس كيفاش كيفكروا؟ قالت لها 2 ديال المليون في الصداق، مالي أنا بقرة؟ واش أنا بقرة غادي يشريوني ب2 ديال المليون في الصداق؟ قالت لك بغيت لهنا وبغيت راحة البال وخص يتهلا، و normalement هو الصداق ضروري خصو يتعطى، ولكن ماشي غادي نضخموا الأمور، نبقاو نديرو مليون، جوج، ثلاثة، بحال غادي تشري داك الشخص. الماديات ما عمرهم كيخليو الحياة الزوجية تكون مزيانة ولا مرتاحة. الماديات مهمين، ولكن ماشي لدرجة انك تشري بنادم كاع. الواحد خصو يتهلا في بنت الناس، يتعاون معاها، يتفاهم هو وياها، يفرحها، علاش لا؟ الا بغات شي حاجة مرحبا، يدير جهدو معاها ويموت معاها ويتقاتل معاها ويتهلا فيها. ولكن باش تقول 2 ديال المليون في الصداق، لا. يعني كيدخلوا الماديات بزاف في العلاقات، surtout الزوجية، كلشي كيخسر. يعني غير فاتحة وشي حاجة قليله، عادي هادشي. واخا واحد اللي تدفع عليه ندمت عليه؟ بصراحة ما خير، ما ندير شي خير زعما وندمت عليه، واخا يردوا ليا زعما واخا بشي كتنساي. كنسى عادي. ملي ماشي كتوقع مشكل. المهم. قالت لك كيديروا غير الفاتحة وشي حاجة عادية بحال الناس ديال بكري، وراه قالت الهضرة ديال المعقول. الصراحة بحال هادو اللي كيهضروا بهاد الطريقة وعندهم هاد الافكار وكيفكروا بهاد الطريقة هما اللي كيصلحوا الزواج وهما اللي كينجحوا الزواج. باش الزواج ينجح خص العقلية بحال هادي تكون متفهمه، تكون واعيه، تكون عارفه بان هاد الزواج شنو خاصو، ها شنو خاصو. ملي كيدخلوا الماديات راه كلشي كيخسر والزواج كيفشل. مؤخرا اي وحده كتزوج كتعطاها 4، 3، 2 ديال المليون في الصداق، وموراها بشهر شهرين كتلقاها في المحكمة كتطلق. حتى البركة ما كتكونش، ربي ما كيسخرش في داك الزواج اللي كيكون هكا فيه، بحال كتشري داك الانسان ماشي كتعطي الصداق. كتكون الميوعه في ديك الحياة الزوجية وديك العلاقة الزوجيه. الحلال ما كيكونش فيه البيع والشراء بحال هكا.